الاشاعه طلعت كدبه. الاشاعه طلعت كدبه، ما الاشاعه هي الكدبه. طب ما انا عارفه ان الاشاعه هي الكدبه. ايه هي الاشاعه اللي طلعت كدبه؟ اول حاجه كده قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام. ولو مش مشتركه معايا في القناه يا ريت تشتركي وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ما تنسوش اللايكات يا جماعه. ايه هي بقى يا جماعه الاشاعه اللي طلعت كدبه؟ الاشاعه اللي طلعت كدبه يا جماعه اشاعه كتب الكتاب. ايه هي اشاعه كتب الكتاب؟ طبعا كلنا سمعنا الايام اللي فاتت دي ان احنا هنا في مصر اي حد هيجي يكتب كتابه هيدفع 30,000 جنيه صندوق دعم الاسره. كل واحد خاطب خاف ان هو يدفع 30,000 جنيه وجري بسرعه يروح يكتب الكتاب. اللي ضحك بقى في الموضوع يا جماعه ان راحوا كتبوا الكتاب دول كان المأذون عليه توابير ماشي، وعمالين يدوروا على المأذون ومش لاقيين مأذون يكتب الكتاب. ايوه يا جماعه والله انا ما بكدبش عليكم، ده حصل حقيقي وفعلا حصل عندنا في العيله. ابن اختي راح عشان يكتب كتابه يوم الجمعه اللي فاتت. لا بصي يعني بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله، اليومين اللي فاتوا دول المأذون في مصر كان عليه كده توابير توابير توابير، وكان بالحجز وكمان ما كانوش لاقيينه. مره يقولوا المأذون هيكتب الساعه 4، لا المأذون هيكتب الساعه 5، لا في المأذون مش فاضي ان هو يروح عند حد او يروح مسجد او كده. تعالوا انتوا المكتب عندي، وكمان يروحوا المكتب عنده يقول لهم لا ما ينفعش ما عنديش ورق ما اعرفش ايه، لا روحوا ما اعرفش فين، لا في مأذون في عين شمس، لا في مأذون ايه. ورحنا نكتب الكتاب ولقينا المفاجأة بقى قالوا خلاص مفيش كتب كتاب، هنعمل اشهار وبعد كام يوم هيبداوا ان هم يعملوا الاسايم. تمام يا جماعه لحد كده؟ لا مش تمام لحد كده، استنوا في حاجات تانية جاية. ايه بقى اللي كان بيضحك في الموضوع؟ انا عمالة اضحك كده لان بصراحة يا جماعة اللي انا شفته يضحك. ايه هو اللي يضحك؟ انك انت تبقي واقفة وفي مجموعة تخش مجموعة تخرج، عروسة وعريس يخشوا عروسة وعريس يخرجوا، عروسة وعريس يخشوا، زي ما يكون خلاص فعلا القانون اتطبق. وال30,000 جنيه دول هيبدأوا من واحد 23 هتدفع، اللي هيجي يتجوز هيدفع 23,000 30,000 جنيه. بقت الناس عمالة تقول ايه، هو احنا هنتجوز ولا بعد الجهاز وبعد ده كله ولا ندفع ال30,000 جنيه؟ وكمان الناس اللي تقول لك ايه ده مش عايزين الشباب تتجوز، دول عايزينهم يعملوا الغلط. وكل واحد بقى طالع بكلمه، واللي يقول لك لا ده عايزين الناس دلوقتي يتجهوا للعرفي، وكل واحد بقى يقول كلمه وكل واحد بقى يجود من عنده. المهم يا جماعه بقى بعد ما كله كتب ورستق اموره والمأذون طبعا طلع بالسبوبه واستفاد، اللي يضحك بقى ان طلع مفيش 30,000 جنيه ولا حاجه. طب وبعدين يا جماعه ايه اللي طلع؟ ايه اللي حصل؟ اللي حصل يا جماعه ان الموضوع كله رسي على طابع دمغه ب100 جنيه. يعني قسيمه الجواز هيبقى عليها طابع الدمغه ماشي، قيمه طابع الدمغه ده 100 جنيه، يعني ال30,000 رسيوا على 100 جنيه. شفتوا بقى اللي كتبوا كتابهم؟ طب يعملوا ايه دلوقتي؟ وسمعني سلام بقى كتبوا كتابي كان قوي تاني. بصوا يا جماعه احنا عايزين مش كل ما تطلع اشاعه احنا نصدقها. الاشاعه دي بتبقى عباره عن حد خد كلمه من موضوع. الاشاعه بتطلع ازاي؟ في موضوع اتحكى فحد خد كلمه من الموضوع وجود عليها بطريقته ووصلها للناس باسلوبه، وبدات تتنقل من واحد لواحد من واحد لواحد والناس صدقتها. وممكن توصل الاشاعه ديت اما تكبر وبقت كدبه، بقى الكدبه دي كبرت وبقت اشاعه كبيره كده ووصلت الناس كلها، ممكن تيجي اصلا لغايه اللي اخترعها ماشي ويصدقها هو كمان. يعني زي ما بيقولوا كده يكذب الكذبه ويصدقها. فاحنا يا جماعه بقى مش عايزين كل حاجه حد يقولها لنا نصدقها. واللي يضحك في الموضوع ان المأذون ذات نفسه كان بيقول لك انا ما عنديش اوراق، ده خدوا مني دفاتر والاوراق من الساعه 3 بالليل. يعني خلاص يا جماعه بقى في حظر تجوال في الجواز عندنا في مصر. يعني خلاص كله بقى يجري عشان يكتب الكتاب وحتى مش لاقي المأذون، واللي عايز يكتب قبل 23 ما تهل عليه. بجد يا جماعه والله العظيم كان موقف مضحك بالنسبه لكل اللي حصل والسيناريوهات اللي حصلت الايام اللي فاتت في مصر دي. فيا جماعه الخير بلاش كل حاجه تتقال نصدقها. هل يعقل او من المعقول ان احنا ممكن يبقى واحد شاب في مقتبل عمره ومجهز وطالع عينه عشان يجيب، دلوقتي ما بقوش يجيبوا شبكه، الشباب بقوا غلابه بيجيبوا دبله ومحبس بيطلعوا الروح اساسا، وربنا يعينهم على حياتهم وربنا يعينهم على اللي هم فيه. وبيقعدوا في شقه ايجار، ومعظم الايجارات بقت ايجار جديد. يدفع كام الف على ما يوضب الشقه ويدفع كام الف على ما يجيب العفش،
ويدفع ويدفع، هيبقى في الاخر الغلبان دوت ان هو يبقى معاه 30,000 ان هو يدفعهم عشان يكتب الكتاب بيهم، عشان يكتب كتابه بيهم. مين اللي يقول كده يا جماعة؟ قبل ما نصدق الحاجة نعقلها، نعقل، نقول طب يعني هو معقول هم يطبقوا كده؟ يعني حتى لو يعني حتى لو كل حاجة هتطبق وكل حاجة تتعمل بالعقل كده، ان الموضوع دوت مش هيمشي. يعني حتى والله العظيم من قبل ما يقولوا الطبع دوت ابو 100 جنيه اللي طلع دوت، يعني انا جوزي بقى عمال يقول لي دي اشاعه مش هيحصل حاجه، والكلام اللي هو بيتقال دوت كده، الكلام ده مش هيتطبق طبعا. يا جماعه فعلا الشاب اللي بيبقى محتاج كل قرش وكل جنيه لو هيتوفر معاه 30,000 جنيه، ايه اللي هيخليه يتجوز زي ما بيقولوا على قد حالاته، وعيشتهم بتبقى كده، وربنا يعين كل واحد على حاله، ويعين الشباب على حالهم، ويعينهم على دنيتهم، وربنا يقدرهم، وربنا يعينهم، ربنا يساعدهم. هل من المعقول بدل ما احنا نساعدهم ونقف جنبهم ان احنا ناخد منهم 30,000 جنيه عشان يكتبوا الكتاب؟ طب ما لو معاهم 30,000 جنيه هيدفعوهم في كتب الكتاب، هيسافروا بيهم بره ويقولوا ده احنا نروح نتجوز بره ونتفسح ب30,000 جنيه دول، صح ولا لأ؟ فيا ريت يا جماعة مش كل حاجة تتقال نصدقها، مش كل اللي نسمعه نصدقه، حتى مش كل اللي نشوفه نصدقه، لأن ساعات بنشوف حاجة وبيبقى الواقع برضو حاجة تانية خالص. فيا ريت يا جماعة قبل ما نقول الإشاعة نصدقها، قبل ما ننقل الكلام نتأكد منه. فيا ريت يا جماعة في كلام ان هو لما بيتقال نحط في دماغنا كده ونوزنه ونشوف الكلام دوت معقول ولا مش معقول. انا بقيت من كتر اللي انا شايفه حواليا الواحد بدأ ان هو يصدق ان انت واقفين على في الجوامع بالتوابير على ما يعملوا الاشهار، وواقفين هنا كان يروحوا المأذون دوت ويروحوا المأذون دوت ويروحوا المأذون دوت، والبلد كانت مقلوبة وكله بيلحق يكتب الكتاب ويعمل الإشهار قبل ما يجي عليه 23 سنة 23 ويدفع ال 30,000 جنيه. طب يا جماعة ما انتوا برضو لو فكرتوا فيها، لو ال 30,000 جنيه هتيجي عليكم من 1/1/23، لو انت عملت إشهار النهاردة وجيت يوم التلات اللي هو هيبقى في سنة 23، طب ما هو برضو العقود والأسايم هتبقى بتاريخ هتبقى ب1/23، يعني برضو لو هيطبق عليك ال30,000 كانوا برضو هيطبقوا عليك هم ال30,000. الإشهار دوت انت الناس عرفت اللي حواليك ان انتوا اتجوزتوا، لكن الإشهار دوت مبقاش إثبات في المحكمة، هتروح أو إثبات قانوني في الحكومة، ما انت هتثبت في سنة 23، يعني يا ناصح انت كده كده برضو هتدفع ال30,000 جنيه. فيا جماعة الإشاعة طلعت كدبة، مش كل حاجة نصدقها. فيا ريت يا جماعه، يا ريت يا ريت يا ريت اما تطلع اي اشاعه من نوع اللهبل دوت تاني يا ريت ما نصدقهاش ونجري وراها. تمام. واقول لكم سنه سعيده عليكم، وكل سنه وانتم طيبين، وربنا يا رب يجعل ايامنا كلها افراح، والف الف مبروك لحبايب قلبي اللي اتجوزوا. هو دوت ممكن تكون ديت حاجه ربنا عملها كده والناس صدقتها، ربنا ما بيعملش الا الخير عشان الناس تفرح ويكتبوا الكتاب وربنا يجمع شملهم يا رب كلهم، ويوفق كل واحد في حياته، ويا رب يا رب كده يملى حياتنا سعد وهنا وفرحة وكل سنة حضراتكم طيبين وسنة سعيدة عليكم. واقول لكم برضو يا جماعة الإشاعة طلعت كذبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.